يا الله، السلام عليكم متابعينا. غرفة نوم ما عندنا الجمال والترتيب والنزاكة. جرباية تجي مترين بمترين، تخت الجرباية كامل تفصال جديد. شوفون نظافة الدوشمة 1 على 1، باع النظافة مالتها فد شي كلش حلو. خشب كويتة اصلا طبعا، بلوك درجة اولى. شوفون ترتيب الكوموديات، يا عيني على الترتيب. وهذا الميز مراية، هذا الاطار مالته. شوفون ترتيب الميز، خشب كويتة اصلي، بلوك درجة اولى. الغرفة مصبوغة صبغ جديد، خدمة توصيل جميع المحافظات، واحنا بالخدمة وتدللون. والكنتور مالته يجي 5 باب مترين ونص، 5 باب مترين ونص، الداتا كاملات ما بيهن اي نقص ان شاء الله. اطرافه تجي بيهن جام مراية، باع الترتيب فد شي كلش حلو. وهاي دواخل الكنتور، شوفوا النظام اليدات. هاي من هنا تجي تعليق مال ملابس، الظهر مالته كامل طبعا ما بيه اي نقص. وهاي من هنا تجي رفوف تصفيط، والاطراف تجي تعليق مال ملابس. حياكم الله واهلا وسهلا، توصيل جميع المحافظات العراق ان شاء الله. غرفة كلها على هاي النظافة وهاي الدواخل. حياكم الله واهلا وسهلا.